أعوذ بالله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ميم نون سير من همزة ها سبب لام لام سير ليل كاف سير كي تا خڑی سبب تا با سير بي من أهل الكتاب عين نون سير عين دال سبب دا ذال لام سير ذل عند الذل عين را سبب عر شين سير شي عند ذي العرش عند ذي العرش يا ميم سبب يم نون سبب ن عين واو بيش عو نون لام سبب نل ميم ألف سبب ما عين واو بيش عو نون سبب ن يمنعون الماعون يمنعون الماعون واو سبب و ها بيش هو واو لام سبب وال غين سبب غ فا واو بيش فو را لام بيش ظل واو سبب و دال واو بيش دو دال بيش دو وهو الغفور الودود وهو الغفور الغفور الودود وهو الغفور الودود ذال لام بيش ذل عين را سبب عر شين لام سير شيل ميم سبب ما جيم يا سير جي دال بيش دو ذو العرش المجيد ذو العرش المجيد لام سبق لا قاف دال سبق قد لقد خا سبق خا لام قاف سبق لق نون لام سبق نل همزة نون زير إن سين ألف سبق سا نون سبق ن لقد خلقنا الإنسان لقد خلقنا الإنسان فيا مد سير في فيا مد سير في همزة حا سبق أح سين سبق س نون سير ني تا قاف سبق تق واو يا سير وي ميم دو سير من في أحسن تقويم همزة عين سبق أر طا يا سبق طي نون كري سبق نا كاف لام سبق كل كاف واو سبق كو فا سبق ثا را سبق و أعطيناك الكوثر أعطيناك الكوثر
हमज़ा लाम मद खड़ी ज़बर, हमज़ा लाम मद खड़ी ज़बर, आल, हमज़ा लाम मद खड़ी ज़बर, आल, हमज़ा खड़ी ज़बर, आ, नून ज़बर न,